السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. النهاردة يا جماعة إن شاء الله هنجاوب على أهم الأسئلة اللي هتخطر على بالك قبل ما تدخل عالم البرمجة. إيه هي أصعب لغة برمجة؟ وهل البرمجة أصلا صعبة ولا سهلة؟ أصعب لغة برمجة هتقابلها في حياتك هي أول لغة هتتعامل معاها، سواء بدأت بالطريقة السليمة واخترت واحدة من اللغات القوية عشان تتعلم بيها أساسات البرمجة، أو سواء بدأت بالتكنولوجيز واخترت اللغة على طول في التكنولوجي اللي أنت بتشتغل بيها. في الحالتين أول لغة هتتعامل معاها هتلاقيها صعبة، لأن كل حاجة فيها هتكون جديدة عليك. بالتالي لازم تواجه في البداية حاجات جديدة عليك ما تعرفش عنها حاجة، بعد كده ان شاء الله الدنيا بتمشي وبتبقى سهلة ومبقاش فيها اي مشكلة. ولو اتنقلت من لغة للتانية هتبدأ تلاقي معظم المفاهيم اللي انت عمال تسمعها من اللي بيشرحها لك انت اصلا عارفها ودرستها قبل كده، يعني بس تعدي من المطب الاول وخلاص. طيب، هل البرمجة صعبة؟ لو افترضنا ان البرمجة صعبة المفروض انت تحس بايه؟ تخاف او تحبط او ازاي البرمجة تبقى صعبة، انا كنت عايزها تبقى سهلة عشان اكمل. لو افترضنا ان البرمجة صعبة وان ده الخبر الوحش، تعال اوريك كام خبر حلو وجميل قدام الخبر ده لو افترضنا انه البرمجة صعبة. الخبر الاول هو المردود المادي. انا مش هقول لك ان البرمجة هتجيب لك ملايين الدولارات، بس هقول لك انها مقارنة بوظائف تانية كمية التعب اللي بتتعبها فيها مقارنة بوظائف تانية كتير هتديك مردود أكبر. لو اديت للبرمجة حقها وتعبت وصبرت هيجيلك مردود محترم، وده طبعا حاجة من أهم الحاجات اللي الناس طبعا بتفكر فيها. الحاجة التانية هو تحسين التفكير. البرمجة معتمدة على اللوجيكال ثينكينج أو التفكير المنطقي. البرمجة هتنظم لك تفكيرك وهتغير تفكيرك في حياتك العادية. لو مش مصدقني اسأل أي حد بيشتغل في المجال ده، هتلاقي طريقته في الحياة اتغيرت، طريقته في التفكير، في التنظيم، حتى في كتابة الكومنتس على السوشيال ميديا. هتلاقي ناس البرمجة زي ما بيقولوا بهتت عليهم وبقى بينظم كده الكومنت كأنه بيكتب تعليق مثلا معين في الكود البرمجي، فتلاقيه منظمه ومروقه وعامل فيه شغل محترم. نيجي عند المتعة. في وظائف كتير جدا مملة أصحابها بيبقوا عايزين يروحوا، من أول ما يجي الصبح بيفكر هيروح إمتى. عايز أطمنك وأقولك إن البرمجة مش من الوظائف دي، مش من الوظائف اللي أنت بتبقى عندك ملل وأنت بتكتب كود، إلا بقى لو أنت بتتعلمها وما عندكش طبعا هدف، ساعتها الموضوع يبقى مختلف. أنا بكلمك في واحد بيتعلم وحابب الموضوع وعنده أمل إنه يوصل، ساعتها مش هيلاقي ملل نهائيا. نيجي عند بقى الصعوبة اللي انت شايفها اصلا عيب، فدي ميزة. الصعوبة دايما في اي حاجة بتخلي المنافسة قليلة، بتقلل المنافسين جدا. عايزك تتفرج على اي كورس في العالم، تشوف اول عدد من الفيديوهات وبعدين تمشي كده لحد الاخر وتشوف اخر الفيديوهات وقارن المشاهدات. عايزك تبص معايا كده على الشاشة وتشوف المسألة دي على موقع ليد كود، مسألة ايزي شوف كام واحد حلها، وشوف المسألة الهارد اللي بعدها دي كام واحد حلها. ندخل في عالم الجيمنج، عايزك تشوف التروفي ده في لعبة معينة كام واحد جابه، وبص معايا على التروفي الصعب جدا ده اللي هو الالترا رير كام واحد جابه. قارن بنفسك وفكر كده شوية بالمنطق، هتلاقي ان الصعوبة بتؤدي لقلة المنافسة، ناس قليلة اللي هتنافسك لو انت دخلت في حاجة صعبة. اخر حاجة عندنا واللي هو الخبر الاخير الجميل، ان دي وظيفة المستقبل. الاي اي والماشين ليرنينج والبرمجة هما المستقبل، هما اللي بيحكموا المستقبل هيبقى عامل ازاي. في وظائف كتير هيتعمل لها ريبليس، يعني مش هتلاقي اصحاب الوظائف دي. اخر وظائف فعلا هيتعمل لها ريبليس هتكون وظيفة الديفلوبمنت او البرمجة، او الناس اللي شغالة في الفيلد ده هم اخر ناس هيغادروا العالم ده بتاع البرمجة، وهيغادروا عالم الوظائف بعد ما الاي اي او الذكاء الاصطناعي يحتل كل الوظائف. كده انا اديت لك الاخبار الحلوه، ده على اعتبار لو قلنا ان فعلا البرمجه صعبه، فانا اديت لك اخبار جميله جدا قصاد ان البرمجه صعبه عشان حضرتك تكمل وتبدا تتعلم وتعرف انك باذن الله هتكسب حاجات كتير جدا. يا رب يا جماعه الفيديو يكون عجبكم، ونشوفكم ان شاء الله مع فيديو جديد، والسلام عليكم.